والسلام عليكم les clients تاعنا، امسية طيبه. السلعة toujours toujours حاضره في magasin Promod، toujours مع les promotions خواتاتي، toujours مع les soldes، toujours مع ال prix choc خواتاتي. affaire ثاني toujours كاينه اليوم وجديدة وحصريه وكلش خواتاتي. دايما l'affaire كاينه دايما في magasin خالد برومود، راكم على بالكم العالميه. كل يوم arrivage، كل يوم سلعه الله يبارك، كل يوم جديد والسومه ارض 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 خواتاتي. خناعتنا لكم صباح دخلونا deux fourgons الله يبارك، رانا دوكا طرحنا سلعه خواتاتي وما علينا دوكا غير بالسومه وال qualité خواتاتي. يا les affaires تاع اليوم راهم بزاف و toujours مازلنا في برنامج تاع كلش 10% حتى نخلصوا ال vacances، تفاهمنا؟ حتى ان شاء الله يخلص ال vacances تخلص 10%. غير اغتنموا الفرصه، ما تراطيوش l'occasion. البنات هاي بارطاجيونا live، نديماريو كل يومين ان شاء الله live، كل يومين سلعه الله يبارك راهي تتباع ونزيدو نعاودو نطرحو وزيد تتباع ونزيدو نعاودو نطرحو، و les prix اللي ما تلقاهم فيه حتى magasin باذن الله، كلش au bon prix. هاي البنات بارطاجيونا live ال maximum. هاي مازلنا في برنامج 10% خواتاتي، مازلنا في programme كلش 10%. بقاو لنا اليوم ان شاء الله الحد، اليوم اثنين يا اخي، بقات لنا الله يبارك 7 ايام، هذه هي الاخرى ان شاء الله ونرحي وان شاء الله الحالة. هاي ما تراطيوش l'occasion البنات، ما عليكم غير تزورونا. مرحبا بكم 58 ولايه، السلعة الله يبارك والسومه وال qualité، والسومه ما تلقاها في حتى بلاصة باذن الله. ال prix راهو غير عند بروموت. نبداو ب les affaires تاع اليوم. شفتوا ال manteau هذا كاشمير، هذا كاشمير راهو دخل منا الله يبارك حتى نلهي خلاص، وكل او جديد موديلات الله يبارك classe، وال prix تاعهم اقل من المصنع واقل من ال prix تاع ال gros، خاطرك شي راي fin saison يا اخي. شوف الموديل يجي oversize، اسولو كيف يجي في ال manches ويجي بلا doublure، la finition ما تحكيش خواتاتي. هذا هز تشوف la marque الله يبارك روعه، و même جايب les tailles خواتاتي ماهوش standard، شفتوه الله يبارك راهو عالمي، cachemire oversize عالمي. ال prix تاعو خواتاتي 390 وزيدي، وكاين اللي فيه les manches skaï وكاين اللي ما فيهش، وزيدي نحي 10% يطيح لك اختي العزيزة ب 350 الف ولا 340 الف باطل. وانا نحكيو على la haute qualité. هذا موديل اخر، دور لي في ال devant، هذا يجي ثاني بلا doublure و la qualité نحكيو، هذو كلهم qualité. كي نقول لكم انتم qualité qualité، هاكم تشوفوا الله يبارك روعه روعه. هذو كل دخلوا اليوم، هذو ولا jamais خدمناه من قبل، هذا لاول مرة نحطوه في ال magasin روعه. وزيد الحاجة المليحه فيه انه qualité مليحه. شوف الله يبارك، ها كي تشوفيه توالك تعرفيه بلي cachemire qualité، يعني بال garantie ما يديرلكش الحبه. وزيد les couleurs الله يبارك ملاح وواقف ال tissu تاعو. كاين هذا ثاني تاع la capuche خواتاتي، يجي grande taille من 44 حتى ل 50، شفتوه هذا voilà يجي grande taille بلا capuche او ماهوش معدول. كي يتعدل حلو الحزام عبدو كي يتعدل ويبان لكم. هذا ثاني الله يبارك هالا هذا ويجي طويل وبلا capuche ما شاء الله، ويديو فيه les dames تسمى. هذا اول مرة نخدموه فيه trois couleurs quatre couleurs، ال marron وال blanc وال noir. يعطيك الصحة. شوف الله يبارك كيف يجي بلا doublure ويجي طويل، و les tailles تاعو كيما قلت لكم حتى 40 حتى ل 50، من 44 ل 50. هذا موديل اخر واقف الله يبارك، تولو تولو هذا موديل الله هذا كنت تشوف فيها مش كيما تاع 200 واش، هذا ويدير normalement 400 وحاجه. هذا ويجي grande taille خواتاتي يلبس هو standard يا اخي. هذا واقف، هذا تلقاوه الداخل تولو les couleurs تاعو. هذا واقف، هذا راهو prix ثاني الله يبارك خيالي. هذا راهو promotion خواتاتي يدير normalement 390 الف يا اخي. رانا بالتوفيق من عند الله عز وجل وفرناه لكم ب 290، وزيد كي عندنا مدايرين 10% يزيد يطيح الله يبارك باطل. هام les couleurs تاعو، انا بزاف les couleurs، هام les couleurs تاعو عالم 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 تاع les couleurs الله يبارك، عالم عالم عالم. صحيت عبد عبدو التوراه يا اخي صحيت. هذا يجيب skaï خواتاتي 390 زيد نحي 10%، شفتوه الله يبارك يطيح لك باطل ولا في الاحلام ال prix تاعو. هذا ثاني او زاد دخلنا، هذا خدمناه من قبل. البنات كاشمير الله يبارك بقوة، مرحبا بكم. ال grande taille ال petite taille كيما تحبوا، les choix كاين للكاشمير راهو بقوة، عندنا دائما يدخلنا الله يبارك وبال quantité شفتوها الله يبارك زوج فرقن voilà. شوفوا الله يبارك موديلات ما شاء الله، موديلات الله يبارك. هاي زيد هذا تاع la capuche grande taille يبدا من 48 حتى 54 هذا البنات. Voilà voilà شوف الله يبارك. قوة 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 قوه، فيه noir وال marron وال beige. ها موديلات الله يبارك روعه. هاتوا له الموديلات، موديلات الله يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم البنات، 58 ولايه. voilà صحيت، ربي يحفظك. كلش راهو bon prix، كلش qualité خواتاتي، ما تراطيوش l'occasion. الله يبارك les affaires دائما عندنا. c'est bon خلصنا منه الكاشمير، خلصناه. وين نزيدو نروحوا؟ صح نروحوا لهذا fourrure. ال fourrure تاع 340، زيد نحي 10% يطيح لك 300 الف خواتاتي. من المليح فيه la doublure، هام les couleurs تاعو اكل، او فيه les couleurs بزاف. هاو هنا جميع les couleurs، هاو solde 340، ما نعتو لهم 340، زيد نحي 10% يطيح لكم 300. manteau تاع skaï، او دخلنا اليوم تاع skaï ب les tailles خواتاتي، حزام skaï ويجي الله يبارك skaï في ال devant. ها ما شاء الله صحيت. هذا في غير noir، دخلنا اليوم ال noir برك تاعو. صح la cape الله يبارك، ها 580، 440 باطل، وزيد نحي 10% من تحت 440 يطيح لك ب 400 الف. دوري الجزائر كاملة ما كيش رايح تلقاي ال cape هذا ب 400 الف. الاسعار راهي نار نار نار. هام les couleurs خواتاتي، صح الحصري برك خواتاتي حتى 54. هذا ال fourrure هاتولو، شفتوا الله يبارك، هذا nouveau modèle يجي ما فيش arrière صغار، يجي كبار. شفتوها قد ما كبيرة ال plaque يجي، ها روعه. فيه ال blanc، فيه ال blanc cassé، فيه البيج وفيه ال noir، جميع les couleurs. صح هذاك ثاني موديل وزاد دخلنا ثاني solde، ارحي نحي 10%. رحنا الجيلي وراك اللي دخل، ها الجيلي هذا تاع الهارفست خواتاتي، موديل الله يبارك روعه طويل، فيه simple وفيه هذاك المضفور. هذا simple ثاني كيفه صحيت، او يجي طويل خلاص، او دخلنا ب quantité كبيرة ثاني اليوم، ويجي oversize. وهذا مضفور، شفتوا كيف يجي مضفور؟ زوج موديلات تاعو خواتاتي. ثاني نحي 10%، كلش solde، كلش 10%. مازلنا في برنامج 10%. عبدو واش عندك من ثم؟ هورا عبدو عندك هذا ثاني الله يبارك روعه، peau de chamois قوه، ثاني جاي standard 10%. ارحي هذا ما شاء الله دخل اليوم، شو كيف يجي الله يبارك. شوف شوف الله يبارك، شوف قوة الله يبارك بالشانيل. شو ال motif تاعو خواتي بالشانيل، شو الله يبارك ال gris تاعو. هذا موديل ما شاء الله، même ال manche تاعو شفتو كيف يجي يسحبها في ال manche عبدو، صحيح شو كيف يجي فيه ال V هذيك، صاحتي صاحي تقدر تطبقه وتقدر تخليه normal. روعه علامة علامة علامه. ثاني toujours راهي عنده بروموت 10%، 340 الف prix تاع gros، وزيد نحي 10%. باطل باطل باطل. skaï عندنا قداه الموديل، وعندنا هذا simple deuxième، مازال تاع ال grade، مازال تاع ال grade عبدو، ها وثم ها troisième grade، وكاين هذا تاع ال grade. ها trois موديلات skaï خواتاتي ثاني الله يبارك 10%. ارحي زيد هذه زاد دخلتنا 340 ونحي 10% باطل. تقول كيف جاية مقونفليه، شفتوها الله يبارك، سلعه عالمية و solde خواتاتي، كلش 10%. اليامات الاخرين خواتاتي نرحيو الحالة هذه خدمناها من قبل وخلاصت، عاودنا زدنا جبناها لكم affaire. هذه دير 900 وحاجه، احنا نهار جبناها الاول بعناها والله 900 وحاجه. الله يبارك رانا جبناها هذا المرة ب 690 الف solde، وزيد نحي 10%. les tailles فيها حتى ل 2 XL. تقول الله يبارك la qualité تاعها، شتو ال tissu تاعها كيفاه يجي glacé. الله يبارك اختي، سلعه عالمية عالمية عالميه. شو من الداخل الله يبارك، شوف بال fourrure ال col تاعها واقف صح، سلعه qualité. شوفوا الله يبارك، هاي بال col تاعها سلعه فرنسية ما يكذب عليك حتى واحد. هذه au lieu دير 900 واش راهي 690، وزيد ينحي 10%. صح زيد اروح عبدو الجاكيت، دوك نجيو لل pull. الجاكيت تاع الفراوله وراهم، هاهي روعه الله يبارك. الجاكيت تاع الفراوله راهي disponible الله يبارك ثاني، ونحي 10%. هاي مدايره حاله هذه الجاكيت تاع ال fraise الله يبارك، شفتوها قوه. وكما قلت لكم سلعه qualité، هاي يجي خشينه تاعها الفراوله. ها يا اخي toujours نعاسكم la marque هذه مليحة، فيها صح couleur زوج يا اخي، couleur زوج ومازالت الباج من ثم ثلاثة. voilà روعه الله يبارك ما شاء الله. صح زيدوا روحوا دوك لل pull، دخلنا ال pull بزاف les motifs الله يبارك. ابدا ال motif الاول ها شو كيفاه يجي، وفيه ثاني 290 وفيه 10%. ارحي 290 و10%، اقل من ال prix تاع الناس وزيد 10%. ارحي السومه راهي باطل. voilà la qualité ال pull هذا الله يبارك روعه روعه روعه، 290 وزيدوا نحيو 10% الله يبارك. كاين ال uni، كاين ال simple، كاين قداه ال motif فيه الله يبارك. هاي الباج تاعو صحيت فيه بزاف من الفوق من تحت. زيد كمل rangée الفوقاني وبعد صوتي. صحيح، انت وجد له عبده، وجد له هذوك اللي من الفوق. ها موديل اخر ثاني، الله يبارك، روعه. زيد او فيه les motifs بزاف، الله يبارك. ال pull هذا او موديل ما هو زيخو. كاين اللي يجي ال manche تاعو large، كاين اللي يجي col V، كاين اللي يجي col rond، كاين اللي يجي col طالع. كاين قداه الموديلات خواتاتي. كاين ال arrière تاعو يجي رقيقه كيما هذا، وكاين اللي ال arrière تاعو يجي خشينه خواتاتي. موديلات الله يبارك. هذا كيما اللوطاني، صحيت. وهذا ثاني يجي فيه les boutons. ال vert هذه tendance، وفيه noir و blanc ثانيه، وكاين اللي يجي شوية courte. موديلات الله يبارك، روعه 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 روعه. موديلات ما شاء الله، يعطيك الصحه. زيد هذا الفوقاني ثاني، الله يبارك، موديلات تاعو ها مجبدهم طول من تحت، صحي صوتي من او موديل ما هو زيخو اللي رانا نعطيكم، هم يتشابهوا بركه. لا شوف، الله يبارك، كلش موديلات الله يبارك روعه. زيد وين نزيدو نروحوا لهم؟ درنا ال fourrure ça y est، درنا هذاك، مازال l'ensemble ثاني تاع الجيب، او زاد دخلنا ثاني solde. الروبه دخلت لنا بقوه. هذا جديد ثاني، الله يبارك، tissu تاعو ما شاء الله. هاتولو هذا ال prix تاعو بقداه؟ 290 الف. وهذا يجي في ال velours tissu تاعو قطيفه، وزيد ينحي 10%. هاو كيفاه يجي خواتاتي، يجي tissu تاعو هبله. شو les boutons يجيو à côté، les boutons وال poche. كي تشوفي tissu الله يبارك عالمي، même les couleurs تاعو الله يبارك روعه. تجيك اللي دان هذا ما كيش كيف نفهموكم ال tissu هذا. Tissu ما شاء الله. كي تجي تشوفي la qualité خواتاتي، ما نكذبوا عليكم والو، بكل وضوح وبكل شفافيه. زيد روحنا لهذا، هذا زاد دخلنا خواتاتي هو وسروالو، صحيت، ensemble. ها هو وسروالو، الله يبارك روعه، ensemble عالمي. ثاني فيه solde، صحيت. هذا تاع la jupe زاد دخلنا. زيد كاين موديل اخر، هذا ثاني تاع la jupe زاد دخلنا فيه 10%. ارحي هذا ثاني 10% l'ensemble. ارحي ثاني اكل كلش 10% البنات. مظهركم ليامات هذو غير ارحيو، السلعة راهي باطل. صحيت، هذاك عندها لو تاعها، مش مشكل. اروح انا للروبا يبقى ما يجيش ال live طويل. ابدا من هي، صحيح. ثم ال deux pièces هذيك، ال deux pièces اللي راهي مدايره حاله خواتاتي، راهي زاد دخلت انا، الله يبارك. ال deux pièces مدايره حاله، tissu تاعها في الخشين. شوف الله يبارك، شو les manches، لازم ال manches في يبان عبدو. ال manches الله يبارك عالمي عالمي عالمي. صحيتو موديلات الله يبارك روعه، موديلات ما شاء الله. هاتوا له الله يبارك les modèles، les motifs ما شاء الله. شوف الله يبارك، خاطي هذيك ما عرفتش اللي لحها ثم. زيد المهم فيها les couleurs بزاف، فيها سبع couleurs. زيد صوتي لهذه، هذه ثاني الله يبارك prix تاعها ارض، ثاني جي deux pièces خواتاتي. ارحي ثاني الله يبارك les couleurs بزاف، عالم تاع les couleurs. مرحبا بكم 58 ولايه، مرحبا بكم. هذه دخلناها من قبل وخلاص. الثاني فيها الله يبارك prix هايل، صاحيت. زيد ال gris ثاني، اعطيك الصحه. فيها البوردو، فيها ال gris، فيها ال blanc cassé، فيها les couleurs بزاف. ها les robes الله يبارك على زيد صوتينا ياسر تكفي. روح هذا موديل اخر خواتاتي. شو كيفاه يجي ال manche؟ اصبر عبدو، هاني صابر. شوف ال manche تاعها كيفاه يجي. ال manche تاعها يجي الله يبارك روعه، يجي carré، شفتوه normalement يبان روعه، الله يبارك. صاحيت les couleurs ما شاء الله. خلي اشرف، خلي نعت اشرف شوي، خلي هاو عييت عبدو. الطاقم معياو، الطاقم ليا هذو راهم معياو. l'équipe تاعي الله يبارك، هذو هما راس مالي. ها واحد زوج ثلاثة أربعة من هي واحد خمسة هاورة، والأخر من هي ستة. ورا أحمد هاورة ف la caisse وال rouge من هي الثاني. الله يبارك عندنا تسع عمال، الله يبارك، ربي يحفظهم لنا إن شاء الله. يا أخي البركة وكل فيهم، ما نقلشهم، يطلبوني في عيني نمدهم لهم. voilà زيد ارحي زيد موديلات الله يبارك روعه. بارطاجيونا ال live، بارطاجيو، j'aime commentaire البنات، j'aime commentaire، j'aime commentaire. صحيت هاي connexion شوية ناقصه وراح ال live ولا. هاي شوف الله يبارك les robes موديلات بزاف. هذه اكل دخلت اليوم، هذه سلعه jamais خدمناها، هذه اكل راهي تاع اليوم les robes. اي منا حتى انا كي تخشي الدوري كي تعودي راح سالتياج تلقايهم. وروح زيد صحيت ارحي ارحي صوتي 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 صحيت. voilà اشرف اعطيك الصحه، الروبه راهي بقوه. ارحي الله يبارك. هذه تجي ثاني large، الله يبارك، فيها les couleurs. هذه تاع ال velours فيها les couleurs بزاف. الله هذه مدايره حاله، مدايره succès كبير، اللي فيها bande blanche في les manches، الله يبارك ما شاء الله. هاتوا les couleurs تاعها ما شاء الله. البنات السلعة راهي بقوه. bonne année عليكم ومرحبا بكم. 58 ولايه، الدار داركم. زيد جبدنا من ثم ولا تاع القطيفه، زيد روح الاخرى تاع الدان تاع ال peau de chamois، اعطيك الصحة. صاعي زيد منها هاي ال velours ثاني، الله يبارك. هذه روعه gilet décolleté، شفتوهم هم مازالوا صح. واش مازلنا؟ مازال فرزه درناها صاي، مازلنا كاشمير تاع برا صاي درناها زينو. وينه؟ خلي الخاطر الجاي. ها اسمح لي تشوف، روحوا دوكا هام الاخرين، هام مسترسبين هنا. شفتوهم وراهم العمال العمال العمال. اروح يوسف، اروح مول الكاشمير تاع برا، هذا هو اللي تلقاوه برا في الكاشمير، هذا هو اللي حكم الكاشمير برا. عندنا الموديل الاول quatre boutons روعه صح. الموديل هذا ال modèle quatre boutons دخل اليوم الله يبارك ب 200. فهم les couleurs 200 mille. هذا ال six boutons يلبس اصغر موديل ثاني، هام les couleurs تاعو الله يبارك. او دخلنا كاشمير بقوة خواتاتي. هذا deux boutons court يجي oversize، هام les couleurs تاعو الله يبارك. شفتوهم؟ هذا deux boutons هو طويل ثاني 200 الف الرحى، هام les couleurs تاعو الله يبارك. زيد روحنا لهذا 290 الف، زادنا حطينا حتى 46 les tailles، هذا جايب les tailles ثانية وفيه couleur فريده. ها زيد روحنا لهذا، هذا خاطي، روحنا لهذاك صحيت ال col كبير نحي، ما ديرش noir، دير couleur بيبان الموديل ومن بعد عندنا صحيت. هذا يجي ثاني col تاعو كبير ويجي بابيون روعه ثاني، هام les couleurs تاعو الله يبارك. شفتوه؟ هذا هو الكاشمير اللي راه عندنا برا. روح لهم الروبه يو، الروبه راهي مدايره حاله، الروبه مدايره succès كبير. هذه الروبه هذه خواتاتي تشري حبه ب 250 الف ونعطيوك حبه الاخرى باطل. هاي البنات تشريو حبه ب 250 الف نعطيكم الحبة ال deuxième باطل. ها فيها les motifs بزاف. هاي وين تلقاي تشري حبه ويعطيك حبه باطل؟ والله ما تلقاها في المنام. ها les manches skaï ثاني 250 وحبه من عندنا هذه. هاي اللي تشري عليك حبه ربع اعطيها حبه من عندنا، تحب تشري حبه وحدها 130 الف كيما تحبوا. oui ارحي الله يبارك باطل. هاي اي مدايره succès كبير والله، كل يوم نفرغوا فيها quantité كبيرة. المهم ها صح، هذه ثاني robe droite كاينه noir. المهم خواتاتي bonne année، ان شاء الله تربحوا علينا وان شاء الله نربحوا عليكم، عام سعيد ان شاء الله les clients تاعنا، ان شاء الله يجيكم العام الجديد بالبركة والخير ان شاء الله، ربي يعطيكم ما تتمناو الكل، نتمناو الخير للناس الكل وجماعه التجار زملائنا، نتمناو لكم الخير ان شاء الله تربحوا الكل، وان شاء الله ربي يرزقكم والرزاق ربي سبحانه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.